وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي الذي صنع التاريخ، وقاد المنتخب المغربي إلى نصف النهائي كأس العالم في قطر كأول منتخب إفريقي يصل إلى هذا الإنجاز. الرجل الذي أعاد الروح للكرة المغربية وجعل العالم كله يتحدث عنها، ومع ذلك هناك من يصفه بالمدرب الفاشل. فهل حقا هو فاشل؟ أم أن الحقيقة غير ذلك؟ قبل أن نحكم، دعونا نتذكر ما فعله وليد. في فترة قصيرة وحد اللاعبين والجمهور، وفاز على منتخبات كبرى مثل إسبانيا والبرتغال، ووصل بالمغرب إلى نصف النهائي أمام فرنسا. إنجاز لم يسبق لأي مدرب إفريقي أو عربي أن حققه. كما واصل بعد المونديال تحقيق نتائج جيدة والفوز بعدة مباريات قوية. لكن رغم هذه النجاحات، أصوات كثيرة ينتقده. البعض يقول إن أسلوب لاعبه دفاعي وممل، وأن المنتخب يعتمد أكثر على الحماس والروح القتالية بدل الإبداع والكرة الجميلة. آخرون يتهمونه بأنه لا يعطي الفرصة الكافية للمواهب الجديدة، وأنه يكرر نفس الاختيارات دائما. في المقابل، هناك من يرى أن هذه الانتقادات غير منصفة، فالتكتيك الدفاعي لم يكن ضعفا، بل كان ذكاء أمام منتخبات أوروبية عملاقة. ونجاحه لم يكن صدفة، بل نتيجة عمل جماعي منظم. الأهم أنه أعاد الثقة بين اللاعبين والجماهير، وحول المنتخب إلى قوة تحسب لها ألف حساب. إذن وليد الركراكي، هل هو مدرب فاشل كما يقول بعض المنتقدين؟ أم أنه صانع معجزة كروية لا تتكرر كثيرا؟ ربما يختلف الناس في آرائهم، لكن الحقيقة الوحيدة هي أن اسمه دخل التاريخ، وسيبقى خالدا في ذاكرة المغاربة وكل عشاق كرة القدم.